فما يا اخي؟ تلقاها كبشير ما وراه كل المشاكل. ايا ضم فمك وقايد جوابك وعرف تخرج من فمك. بشير هذاك ولد الدار وذراع الشيخ اليمين، ماهوش براني. اش تقصد؟ نقصد في شورب اللي ملي حط ساقه في الدار هذه والمشاكل هبط عينك الشتاء. شوف كي شورب كي بشير الاثنين رجال الشيخ، ونقص من رميان المعنى. عزيزتي انا ما نعرفش نرمي المعنى، انا كلمتي نقولها، وخليني توا ساكته لا نبدا نجبد في المستور، وانت عملت لنا فيها شريفه عفيفة. اي حدك حد المسقي، فهمت؟ كل ولا شرف ولا عفة، شريفه وعفيفه وبالسيف من عليك. ليه باين الشرف والعفة من خروجك في الليل ومشيانك العليل المخزن متاعو، كان مش بشير كشفكم. ها صار هو بشير متاعك عاود لك. مالا عاد انتوما طول عمركم الاثنين تكرهوني، كان جات حاجة صارت من اللي في مخك راهو الشيخ طردني ماك العام، اما فما ربي. هو مسكين هو الشيخ، انا ما عادش فهمته، ما وراني فاش تحرود له في القهوة وانت ماشية جاية على حليمة. هيا اسكت عليا باش تولي كلمة بالكلمة معايا، اقلب وجهك من قدامي. ايش تعملوا انتوما؟ فاش تتفرجوا؟ كل واحدة تشد خدمتها. ريت كي ماكش قدها ما قريتش حسابك يا غدار يا ساقط. نحي السكين ويجي نتعاركوا راجل في راجل. تعاركوا راجل في راجل كي تولي راجل، اما انت ساقط وغدار. سيب عارفك جاك باش يحرر عليك. سيب وتنطلق بيه انا. شورب ايش عمل لك؟ بعد ما ربيتوش انت باش نربيه انا، بعد لا نذبحك معاه. باهي عندك الحق، امسحها فيا، انا هو اللي ما ربيتوش مليح. ولي لي شوليقه كل مرة قول لي امسحها فيه، المرة هذه باش نربيه انا. علي يا علي، سايبه سايبه علي. ساقط يا امي. سايبه ما تمسخش ايديك، مش انت كنت تقول نحن بانديه اما ماناش قتلت رواح؟ سايبه عيش ولدي ان شاء الله بلاها على غير ايديك. سايبه صح عليك، راك نقزتها المرة دي. نبعد انت من قدامي ونمشي نقية. بشير قوم. على هذا مش تفهمنا ما تعمل حتى شيء. يا شيخ ايش صار؟ ما صار شيء، عركة وتفضل. سي هاي صح عليك.